السلام عليكم اختي خواتاتي دريس دوت كوم وفيديو جديد ان شاء الله من فيديو ديال الثانيه بكالوريا علوم حياه الارض. واليوم امتحان وطني نورمال 2016 ديال شعبه ديال الاس في تي. بالنسبه لهذا الامتحان هذا كان فريمون شامل الدرس كامل. حاول تكونسونطرا معاه مزيان، راه فريمون غيخليك تجمع الدرس كامل في راسك. الوغ كيما كنا درنا بالنسبه لا لوسون ديالنا، ففي لابارتي نيميرو 1 هضرنا على لي كومبوزون دي موسكل وبيان لا ستركتور دي موسكل، مكونات الموسكل، وهضرنا انه كيتكون من الساركومير اللي قلنا عليه لونيتي ستركتورال اي فونكسيونيل دو لا ميوفيبري. وفي لابارتي نيميرو 2 هضرنا فيها على ما يسمى بسيكوس او ما يسمى بسيكوس ميسكولير او الرعشه العضليه. في لابارتي نيميرو 3 هضرنا فيها على لوا دو غريتمون. وفي البارتي نيميرو 4 كنا هضرنا على كيفاش كيتم لينا لا كونتراكسيون ميسكولير، وهذا هو اللي غنقراو عليه اليوم. واخر بارتيه كانت لي فوا كنا هضرنا على لي فوا دو ريجينيراسيون دو لا تي بي او ما يسمى بطرق تجديد الا تي بي، اللي قلنا هما عباره عن ثلاثه. كاين لا ريسبيراسيون سيلولير، لا فيرمونطاسيون، وفي الاخير كاين لا فوسفور كرياتين. ولكن كما قلت لكم فاحنا في هذا البارتي هذه ان شاء الله غادي نركزوا فقط على لا بارتي نيميرو 4 في هذا الامتحان هذا. في الامتحان الوطني انت مطالب انك تركز على اون سول بارتي. داكشي علاش كنت كنقول لكم حاول تنظم الدروس ديالك، لانك في الامتحان الوطني اش غادي دوز وحده في دوك خمسه ديال لي بارتي مثلا اللي كتكون درتي في الدرس. يعني حنا مثلا اليوم غادي ندوزو في الامتحان كامل على بارتي نيميرو 4 على كيفاش كطرا ليا لا كونتراكسيون ميسكولير. غتلقاو تحت في اللين ديال لا ديسكريبسيون بالنسبه للتلاميذ اللي ما تفرجوش في هاد لا بارتي هادي، غتلقى تما كاين اللين ديال لا ديسكريبسيون. رجع تفرج في لا بارتي لو كنتي مازال ما تفرجتيش فيها، عاد اجي خدم الامتحان باش تجيك القضيه سهله. الوغ نبداو على مولانا مع الامتحان ديالنا. On cherche à étudier quelques aspects des mécanismes de la contraction musculaire. غنحاولوا ندير واحد الدراسه على طريقه ديال التقلص العضلي. يا مونطري لو رول دي زيون دو CA2+ dans ce mécanisme. ونحاولوا نحددوا الدور ديال CA2+ في هذا الميكانيزم او في هذا التقلص العضلي. Dans ce cadre on propose les données suivantes. سوف نقوم بافتراض المعطيات الاتيه في التمرين هذا. Donnée numéro 1. لي فيبر ميسكولير ستريسون ايزولي. واحد لي فيبر ميسكولير خدينا واحد الالياف عضليه معزوله اي كولتيفي دون ان ميليو فيزيولوجيك كونتونو دي زيون دو كالسيوم راديو اكتيف CA2+. وخدينا مع واحد الايونات ديال الكالسيوم مشع. بوي ils sont répartis en deux lots. غنحاول نقسمهم على جوج مجموعات 1 و 2، الاولى والثانيه. لي فيبر ديالو نيميرو 1 سون فيكسي اون ايتا دو ريلاشمون. خلينا داك الاولاني عقل لي هاد المعلومه مزيان. هذاك المجموعه الاولانيه ديال الالياف عندنا في الحاله ديال الغولاشمون، يعني في الحاله ديال الارتخاء. وشوف معايا الوغ كو لي فيبر ديلو 2 سون فيكسي اون ليتا دو كونتراكسيون، بينما الثانيين في الحاله ديال التقلص. هذه مهمه بزاف. بار اوتوراديوغراف، واحد الجهاز اون ديتيكت لا لوكازيون دو لا راديو اكتيفيتي او نيفو دي فيبر دو شاك لو. عن طريق واحد الجهاز غنقوم بمراقبه فين كاين ديك لا كونسونطراسيون ديال CA2+ في كل حاله، في لي فيبر اللي كاينين في لا رولاشمون واللي كاينين في الحاله ديال لا كونتراكسيون. الوغ لي فيغور دي دوكومون نيميرو 1 بريزونت دي شيما اكسبليكاتيف دي ريزولتا دو ديتيكسيون، يعني عطانا النتائج المحصل عليه من خلال هذه المراقبه. هذيك لا فيغور ا بور لي فيبر ديلو قال لك بالنسبه لهذوك اللي في الحاله ديال الغولاشمون، هادو اللي كيبان لينا هنا هذا هو الشيما ديالهم. اما في الحاله ديال الغولاشمون كما كيبان لكم هنايا في الشكل، فهذا الحاله ديال الغولاشمون. الوغ غنبداو مع الكيسيون نيميرو 1، ولكن قبل ذلك نبغيك تشوف الشكلين مزيان. شوف معايا الشكل ا مزيان، هذا هي فاش كانت في الحاله ديال الغولاشمون، وهذا فيغور بي هنا فاش كانت في الحاله ديال لا كونتراكسيون. شوف معايا هنا في ا، عاود مره اخرى شوف هنا في ا، شوف فين كاينين دوك الراديو اكتيفيتي فين كاينه، وشوف هنا في بي شو الراديو اكتيفيتي كي دايره. الوغ على بركه الله نبداو مع السؤال رقم 1. الوغ كيما لاحظت معايا في الوثائق نبداو على بركه الله مع السؤال رقم 1. في لا كيسيون نيميرو 1 قال كومباري لا ريبارتيسيون دو لا راديو اكتيفيتي دون لي فيبر ديلو 1 et 2 puis dégager le sens de déplacement des ions de calcium lorsque le fibre musculaire passe de l'état de relâchement à l'état de contraction. La question ممكن اننا نقسموا على جوج. ممكن اننا نهضروا على الجزء الاولاني اللي كيهضر لنا علاش على لا كومباريزون. قال كومباري لا ريبارتيسيون دو لا راديو اكتيفيتي، الاشرطه الاشعاعيه ما بين هاد اللوكا وهاد اللوكا هادي، دير لهم واحد المقارنه. قول لي مثلا هنا كيفاش كتبان لك لا راديو اكتيفيتي، فين موجوده بزاف وفين موجوده قليله. بينما في الحاله الثانيه اللي هي الفيغور بي اللي هو في الحاله ديال لا كونتراكسيون، قول لنا لا راديو اكتيفيتي فين موجوده بزاف وفين موجوده شويه. مور ما دير هاد المقارنه هادي عاد دير ديغاجي لو سونس دو ديبلاسمون ديال لي زيون دو كالسيوم، يعني يعطيني كيفاش كينتقلوا لي ايونات الكالسيوم اثناء الانتقال من الحاله، هذه الحاله ا هي الغولاشمون، الحاله بي لا كونتراكسيون. من الحاله ا الغولاشمون، الحاله بي لا كونتراكسيون. يعني فاش تكون العضله مرخيه، العضله فاش كتكون متقلصه. دونك نحاولوا نديروا اول حاجه اننا نديروا مقارنه مزيانه. شوف معايا المقارنه كي غندير لها. غنقول في الاول تبع معايا هنا الاماكن اللي غادي تركز عليهم اثناء المقارنه ديالك جوج. كاين الريتيكولوم ساركوبلازميك وكاين لو ساركوبلازم. شويه لك غادي دير مقارنه ما بين الشبكه الساركوبلازميه وما بين الساركوبلازم ديال الخليه ديالنا او ديال في هذه الحاله عندنا هنا ديال العضله ديالنا. دونك اش غادي دير؟
غادي نقولوا مثلا pour l'îlot مثلا de la figure numéro A au cas de la relâchement، يعني هنا في الحالة ديال الارتخاء on remarque نلاحظ que la concentration ou bien ممكن نقول la radioactivité à réticulum sarcoplasmique est plus fort que la radioactivité au sarcoplasme. كيبان لي بانه داك التركيز ديال دوك الايونات ديال الكالسيوم في الساركوبلازم الريتيكولوم ساركوبلازميك او ما يسمى في الشبكه الساركوبلازميه اقوى من تركيزها في الساركوبلازم. بينما الى مشيتي للشكل الثاني كيبان لك العكس، كيبان لك لا كونسونطراسيون ديال الكالسيوم CA2+ فين في الساركوبلازم اي بلي غران كو لا كونسونطراسيون دو CA2+ فين في الريتيكولوم ساركوبلازميك. غاية حنا ما غاديش نستعملوا المو ديال كونسونطراسيون لعده اسباب، لانه هو ما استعملوش. حنا غادي نبدلوا المو ديالنا. نعاودوا مره اخرى، غادي نقولوا لانه في الشبكه الساركوبلازميه تيبان لنا على وجود ان الكالسيوم موجود في الشبكه الساركوبلازميه اكثر من الساركوبلازم. هذا فين؟ في الحاله ديال فيغور ا اللي كيمثل ليا شنو بيان سور الحاله ديال لو بروميي لو، يعني في الحاله ديال العضله ديالنا الاولانيه. بينما في الحاله الثانيه اللي كانت عندي الحاله ديال لا كونتراكسيون، يعني انا كنت في الحاله ديال الغولاشمون، كيبان ليا السي ا 2 موجود فين؟ موجود في الريتيكولوم ساركوبلازميك اكثر من الساركوبلازم. بينما انا في الحاله بي، في الحاله ديال لا كونتراكسيون العضله متقلصه، كيبان ليا العكس، كيبان ليا انه الكالسيوم موجود في الساركوبلازم اكثر مما هو موجود فاش؟ في الريتيكولوم ساركوبلازميك. وهذا الشيء هذا غادي نجمعوه وغادي نكتبوه على شكل جمله سهله. ديما عندك امتحان بحال هكا السؤال دير فقط شنو كيبان لك، ما تزيد ما تنقص، ما تزيد ما تنقص، لانه لا كيسيون كان كومباري، ما ديدوير ما حتى شي حاجه، غادير مقارنه، قول فين موجود كثر وفين موجود شويه. الوغ كنتمنى ان القضيه تكون واضحه لكم مزيان. غادي نحاولوا نكتبوا هذا الشيء هذا اللي قلنا عاد دابا، نحاولوا نكتبوه هنايا في الدرس ديالنا. الوغ داكشي اللي كنت شفتو غادي نقوم بالوصف ديالو. كما قلنا قبيله، قلنا بانه بوغ لو بروميير لو في الحاله رقم 1 فورت راديو اكتيفيتي سي ا 2 او نيفو دو ريتيكولوم ساركوبلازميك اون كومباريزون افيك لو ساركوبلازم، يعني عندي واحد التركيز ديال سي ا 2 موجودين فين؟ موجودين في الريتيكولوم ساركوبلازميك في الشبكه الساركوبلازميه اكثر من الساركوبلازم. بينما بوغ لو دوزيام لو في الحاله رقم 2 عندي فوق راديو اكتيفيتي فين ولات التركيز اكثر؟ لا، ولا عندي التركيز اكثر ولا عندي في الساركوبلازم en comparaison avec le réticulum sarcoplasmique، ولا عندي التركيز ديال دوك الايونات اكثر، ولا عندي التركيز ديال الايونات سي ا 2 ولا فين موجودين كثر، ولا موجودين كثر في الحاله ديال الساركوبلازم. بينما في الريتيكولوم ساركوبلازميك ولا العدد قليل. يعني الا بغيت ندير ليه الكونكلوزيون ديالي او الاستنتاج ديالي تو سامبلومون من هذا الشيء هذا كامل، راه سهله. في الحاله رقم 1 كان عندنا التركيز ديال الايونات ديال سي ا 2 فين كانوا موجودين بزاف؟ كانوا موجودين بزاف في الشبكه الساركوبلازميه، هذه في الحاله ديال الغولاشمون. ولكن في لا كونتراكسيون خواو من هنا ولاو هنا. دونك الا قال لي السؤال ديغاجي لو سونس دو ديبلاسمون ديال لي زيون، عطيني فين كيتحركوا، راه باينه لو ماكسيموم. لور دي باساج دو ليتا دو رولاشمون، ملي كنتقلوا من الحاله ديال الغولاشمون ا ليتا دو كونتراكسيون، ملي كنتقلوا من الحاله ديال كما كنسميو الحاله ديال العضله ديالي مرخيه الحاله ديال العضله ديالي متقلصه، سهله. غنقول لي زيون دو سي ا 2 باس دي ريتيكولوم ساركوبلازميك vers le sarcoplasme. سهله. غنقول عند الانتقال من حاله ديال ارتخاء الى حاله ديال التقلص، فان ايونات الكالسيوم تنتقل من الريتيكولوم ساركوبلازميك الى الساركوبلازم. صافي، وانا ديت النقيطه ديالي. نكتب لي الاستنتاج. دونك بالنسبه للديكسيون ديالي او الكونكلوزيون ديالي، lors du passage de l'état de relâchement vers l'état de la contraction, les ions de CA2+ passent du réticulum sarcoplasmique vers le sarcoplasme. صافي، وانا خرجت من باب واسع. قلت اثناء الانتقال من حاله ديال الارتخاء الى حاله ديال التقلص تنتقل ايونات CA2+ من الريتيكولوم ساركوبلازميك الى الساركوبلازم، من الشبكه الساركوبلازميه الى الساركوبلازم. وهنا ديت النقيطه ديالي في هذه النقاط في هذا الامتحان هذايا. يعني الامتحان خصو غير شويه ديال التركيز، ما زدت والو من عندي. نقدر نقول لك ما استعملتش كاع الدرس، دابا باقي ما استعملتش الدرس، واخا انا عارف انني ديجا انا قريتها في الدرس، راه ديجا درناها في لابارتي نيميرو 4 اللي كنا ديجا قلت لكم نخدموا بها بزاف في هذا الفيديو هذا. فكما قلنا في هذه لابارتي هذه كنا هضرنا على هذه القضيه هذه، وقلنا بانه ملي كتوصل السي ا 2 تيكون ليبيراسيون، ملي كتوصل للانفلو نيرفو، ملي كتوصل السويله العصبيه، ليبيراسيون دي سي ا 2 بار لو ريتيكولوم ساركوبلازميك، يتم تحرير الكالسيوم من طرف الشبكه الساركوبلازميه.
انت كتكون فاهم الدرس ياك، وكتعرف بانه انت في التمرين هو باغي يوصلك لواحد المعلومه هو اللي انت ديجا عارفها. المساله دايره بحال واحد الشخص كيقود واحد السياره. انا غادي بالسياره ديالي في الليل، واش انا نمشي على الضوء وعارف الوجهه ديالي ليش انا باغي هو يوصلني، شي هو كيدور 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 وباغيني نقول لي هاد الهضره اللي هو ديجا مقري عليا في الكور، ان السي ا دو بلس كيمر ليا من الشبكه الساركوبلازميه الى الساركوبلازم. ولكن كما تنقول لك انت عارف راسك ليش باغي توصل، ماشي بحال التلميذ اللي كتلقاه ما قاريش الكور وتيبغي يجاوب على التمارين. كنقول لك بانه انا شي كلمه اللي قلت لكم ما استعملتش الدرس، ولكن الا ما كنتش انت عارف راسك ليش باغي توصل راه غادي تلقى صعوبه. يعني من الاحسن نكون ضابط الكور ديالي مزيان عاد نمشي للتمارين. ولاحظتوا هاد الملخص باش كيفيدوني، كنجبد الملخص كنشوف يا هاد لابارتي هادي انا خدامه في هاد لابارتي هاد. داكشي علاش ديما حاول ديطايي بحال دابا هاد الوطني فهمتيه، حاول تقيد المعلومات ديالك، ولا كانت كاع شي منهجيه اخرى ديالك انت ديال الجواب قيدها، المهم يكون الجواب صحيح. الوغ نمروا للسؤال الثاني. Alors كما كيبان لنا هنا بالنسبه لا كيسيون نيميرو 2 قال لك on vous basant sur les résultats présentés dans le document numéro 2 montrez comment intervient les ions de calcium de la contraction de la fibre musculaire. اعتمادك على معطيات الوثيقه جوج، عطيني كيفاش كتتم العمليه، كيفاش كيدخل الكالسيوم في العمليه ديال التقلص العضلي. عاوتاني هنا انا تنقول لك حبس وسير جبد لينا الدرس ديالنا. بالنسبه للدرس حنا قرينا على الكالسيوم وقلنا شنو هو الدور ديالو، قلنا ليبيراسيون دو سي ا دو بلس دون لو ريتيكولوم ساركوبلازميك ديبلاسمون دو تروبوميوزين كيقوموا بازاحه ماذا، بازاحه التروبوميوزين. راه فايت شرحنا هادشي مزيان، قلنا التروبوميوزين تيغطيو ليا مناطق التصاق رؤوس الميوزين بالاكتين، كيغطيوهم ليا شكون، تيغطيوهم ليا واحد الماده سميتها تروبوميوزين. فكيجي الكالسيوم كيمشي كيلصق فواحد اللعيبات هنا في الكحل في الجنب اللي هما التروبونين، وملي تيكحز التروبونين بحال تيكحز تروبوميوزين، وبهذا كيوليو ليا مناطق الالتصاق ديال رؤوس الميوزين الاكتين حرين فكيلتصقوا. دونك حنا عارفين واش باغي هو يوصلنا، ولكن خصنا نعتمدوا حنا على معطيات التمرين. ولكن السياره ديالي الا مضويه الضوء انا عارف ليش باغي يوصلني، هو باغي يوصلني شوف قبل ما نقرا التمرين هو باغي يوصلني انني نقول ليه حق الكالسيوم تحيد لنا تروبوميوزين باش يلصقوا لي رؤوس الميوزين في الاكتين. شتي الخدمه كي كتكون هكا سهله، سهلت عليا لو ماكسيموم. عاد نمشي نشوف الوثيقه ونشوف شويه عليا. هنا قال لك اسيدي قبل ما يجي الكالسيوم مزيان كيبانوا لي رؤوس الميوزين ما لاصقينش في رؤوس الاكتين مزيان. علاش؟ حيت كيبان لي هاد الخط الكحل معمر عليهم. سميت هاد الخط الكحل تروبوميوزين اللي عاد دابا دوينا عليه. وشوف لي في الجناب ديال تروبوميوزين شنو كاين واحد الماده سميتها تروبونين، هي دي اللي كتبان لكم بالحمر. الوغ كيجي الكالسيوم قلنا لك الكالسيوم ما تيعرفش تروبوميوزين، كبير عليه. شوف باش تبقى عاقل كبير عليه شي قداش خيط قداش غيصوتوا. دونك اش كيدير؟ كيمشي هذاك الصغيور اللي في الجنب تروبونين تيكحز تروبونين، ملي تيكحز هو تروبونين اوتوماتيكمون تيتحكز معاه تروبوميوزين. مره اخرى listen carefully اسمع مزيان. كيجي الكالسيوم ما تيمشيش عند تروبوميوزين كبير عليه، كيمشي عند تروبونين اللي هو اصلا لاصق في تروبوميوزين. المساله باش تعقل عليها تو سامبلومون تخيل معايا اليد ديالي هو تروبوميوزين، ما كيجيش الكالسيوم عند اليد ديالي كامله، لا كيمشي لواحد البلاصه هنا في الجنب كحله. شو سميتها ديك البلاصه؟ سميتها تروبونين، وكيقيسها كيكحزها. فملي كيحز هو تروبونين تيتكحز مع شكون؟ تروبوميوزين. حنا هادشي اللي درنا في الكور هو اللي كيبان ليا في الوثيقه. كيبان لي كما قلت لكم قبل ما يجي الكالسيوم كان تروبوميوزين معمر ليا على مناطق التصاق رؤوس الاكتين في الميوزين، يعني كنقولوا لي ليو سون ماسكي يعني مغطين. ولكن ملي جا الكالسيوم ما مشاش عند تروبوميوزين، شوف مشى عند تروبونين. اش دار التروبونين؟ كحزو، وملي كحز تروبونين تكحز معاه تروبوميوزين. فدونك شنو ولات عندي؟ ولات عندي ليبيراسيون دي سيت دو فيكساسيون دو لا تيت دو ميوزين. ولات عندي المناطق فين يلتصقوا ليا رؤوس الميوزين في الاكتين حره، ما بقاش معمر عليهم هذا الخط هذا اللي بالكحل. صافي كي ندير نعطي هاد المعلومات هذه ديالي تو سامبلومون غنقول لي انايا بانه الايونات ديال سي ا 2 بلس كيدخلوا لنا في العمليه. بلا تبدا السؤال كان هو مونطري كومون يعني كيفاش كتتم العمليه، يعني هو قال لي انترفيان لي زيون دو كالسيوم دو لا كونتراكسيون دي فيبر مسكولير، يعني كيفاش كيخدموا هما، يعني خصني نجاوب على كيفاش كيخدموا. غنقول لي في الاول فيكساسيون دي زيون دو سي ا 2 بلس فين كيلصقوا ليا في من؟ في تروبونين. هادشي هذا كيؤدي لاياش؟ كيؤدي ليبيراسيون دي سيت دو فيكساسيون دي تيت دو ميوزين سور الاكتين، كيحرر ليا مناطق التصاق رؤوس الميوزين في الاكتين كيوليو خاويين. هادشي هذا كيؤدي لاياش؟ كيؤدي التصاق رؤوس الاكتين بالميوزين. رؤوس الميوزين بالاكتين مزيان. هادشي هذا كيؤدي لاياش؟ ديجا حنا قرينا الكماله، دابا الكماله حنا غادي نفوتوها
ونقول لك حبس معايا. قرينا بانه مور ما غيلتصقوا لي شنو غيتكون ليا، هذا سميتو رؤوس الميوزين وهادو خيوطات الاكتين. ميوزين اكتين يعني الماده اللي تكون من سميتهم جوج اللي هي الاكتو ميوزين، تكون ليا واحد الماده سميتها الاكتو ميوزين. وانا ساليت مره اخرى فيكساسيون دي زيون دو سي ا دو بليس فين سيغ لو تروبونين، ما كيمشيوش للتروبوميوزين كيمشيو للتروبونين. هادشي كيدي لاش ليبيراسيون دي سيت دو فيكساسيون دي تيتوميوزين سيغ الاكتين سويت او ديبلاسمون دو تروبوميوزين، حيت هو حيدوا ليا، حيت هو ازاح ليا التروبوميوزين كيلتصقوا ليا رؤوس الميوزين فين في الاكتين. هادشي كيدي لاش الفورماسيون دي كومبلكس اكتوميوزين. صافي هذا الجواب ديالي اللي خديت منه من الدرس، ولكن انا استعملت راه خدمت الوثيقه. اما انت راك جاي عارفها من الدرس، انت غا داكشي اللي عارفه في الدرس حطيتي ليه هنا نيت في الوثيقه واستعملتي فيه فقط الوثيقه. الوغ نبداو على مولانا الجواب ديالنا. كما قلنا داكشي اللي شرحناه كتبنا فيكساسيون دي زيون دو سي ا 2 بلس على تروبونين conduit à la libération des sites de fixation des têtes de myosine sur l'actine، يؤدي إلى تحرير أو إلى تفريغ مناطق التصاق رؤوس الميوزين في الأكتين. هاد الشيء هذا جا منين؟ au déplacement de tropomyosine au déplacement pardon sur l'action de suite au déplacement de tropomyosine، يعني كتتم لإزاحة التروبوميوزين، حيت أنا تحيد ديال التروبوميوزين فقديت لصق رؤوس الميوزين في الأكتين. enfin formation des complexes actomyosine، يعني وفي الأخير تكون مركب الأكتوميوزين. كان فريمون السؤال سهل جدا جدا جدا. الوغ نعاودو آخر مرة. repetition is mother of skills، التكرار أم المهارات. أي حاجة بغيتي تفهمها مزيان عاودها بليزيور فوا، راه ما كاينش مشكل فيك انت، راه ما فيك حتى شي مشكل. إلا كنتي كتعطل شوية في الفهم عادي، غا في الكور مثلا ما تبعتيش مزيان اولا هربات عليك شي حاجه في الكور عادي، كتسمى مجتهد ماشي ذكي. مجتهد تخدم كتر، ما كتفكش معاه حتى كتفهمها، ما تفك معاه حتى تفهمها. الوغ نبداو على مولانا مره اخرى. قلنا كيجي الكالسيوم. الكالسيوم ما تيخاف تخيله هكا، انا بعدا باقي عاقل عليه هكا تنقول هذا داير بحال شي زرواطه غيسلخو عصا. دونك الكالسيوم ما تيمشيش عند هذا، تيحقر على هذا اللي في الجنب اللي هو شنو هو التروبونين. والتروبونين لاصق كما قلت لكم قبيله في التروبو ميوزين، فكيمشي الكالسيوم كيجي لي شي عند ما كيمشي عند التروبونين. طبعا في راسك دابا الكالسيوم كيلصقش في التروبوميوزين، كيلصق في التروبونين فكيكحزو، فملي كيكحزوا التروبونين كيتكحز مع شكون؟ تروبوميوزين، فكيوليو ليا ليبيراسيون دي سيت دو فيكساسيون دو لي تيت دي ميوزين سور لاكتين، كيوليو المناطق فين يلتصقوا ليا رؤوس الميوزين في اكتين حرين فكيلصق، حيت هو في الاول كان معمر عليه ما كانش قادر يلصق. هذا الخيط هذا معمر عليا، اين فوا تحيد الخيط باقي لصقت فيه، فتكون لينا مركب الاكتوميوزين. مبروك عليك النقطه ديال هذا السؤال هذا. بقى لينا كيسيون نيميرو 3. الوغ كيما شفتوا معايا في الوثيقه ديالنا حاولت نقل دوك المعطيات هنا في التمرين باش يبقى كلشي قدامنا حنا مجموعين. الوغ قالك اون اكسبلواتون لي دوني دي دوكيمون نيميرو 3 اكسبليكي لا ديفيرونس دو ليدروليج دو لا تي بي اوبسيرفي دون لي ديفيرون ميليو. قالك باعتمادك على معطيات هذه الوثيقه هذه اعطينا اكسبليكي لا ديفيرونس، اعطي فسر لينا. اكسبليكي يعني ديما تنقول لك انت غتبدا بالاناليز ومن ورا غدير ليكسبليكاسيون، كتشوف شنو باغي. واش باغي انا بحال السؤال الكومباريزون لا كومباريزون يعني مقارنه، ولا باغي انا كيفاش كومون، ولا باغي اكسبليكي لا ديفيرونس يعني غا الفرق، اشرح لينا، غا اكسبليكي اشرح لينا لا ديفيرونس ديال ليدروليج دو لا تي بي اوبسيرفي دون لي ديفيرون ميليو، يعني يعطيني تفسير لذاك الفرق ديال الحل الماء ديال ا تي بي في الاماكن بثلاثه. علاش كاين فرق في الحل الماء ديال ا تي بي في الاماكن بثلاثه؟ دونك غادي نبداو حنا نقراو معطيات الوثيقه. كما كيبان لينا من المليون نيميرو 1 كيبان لينا ان فيامون دو ميوزين مع فيامون داكتين والا تي بي و سي ا 2 بلس. ما تشوفش ليا هادو، ركز ليا هنا، ركز ليا على هاد الكلمات هادو. كاين الميوزين وكاين الاكتين. ميوزين مع اكتين يعني غادا تكون ليا هاد الماده ديال اكتوميوزين. هذا ادى لاش؟ ادى ان غران كونتيتي دو ا دي بي بلس بي، يعني وقعت لي الحلمه انا بزاف وقعت ليا. في لوكا نيميرو 2 جبت غا الاكتين بلا ميوزين غيتقاد ليا شي اكتوميوزين، جايب غا الاكتين ما جايبش الميوزين، ما يتقادش يعني صافي. ما نفس اكتين مع ا تي مع سي بقى لي نيت اكتين مع ا تي بي مع سي او 2 بلس، ما وقع لي حتى شي تغيير. هنا كاين غا الميوزين، عاوتاني جبت غا الميوزين ما شفتش كاع الاكتين، بقى لي الميوزين بقى لي الا تي بي و سي ا 2 بلس، وكانت ان فيبل كونتيتي دو ا دي بي بلس بي، يعني كانت واحد الحلمه ولكن كانت قليله حيت ما كاينش عندي الاكتين، كانت حلمه قليله.
هنا حيت ما كاينش الميوزين ما كايناش الحلماء، هنا حيت كاينين بجوج كاينه الحلماء ديال بصح. دونك نحاولوا نجمعوا هاد المعطيات هادو ونقولوا شنو غادي نقولوا تو سامبلومون ليدرولوج دو غروند كونتيتي دو ATP دون لو ميليو نيميرو 1. في الميليو نيميرو 1 اناش عندي كميه كبيره s'explique par la formation du complexe de l'actomyosine. نفسر هذا عن طريق تكون مركب الاكتوميوزين. مزيان. شنو باقي لينا؟ هذا الميليو ما غندويش عليه. علاش ما ندويش عليه؟ حيت هو اصلا قال لي هو شنو كان السؤال؟ قال لي هضر على الفرق ديال ليدروليج، واش هذا فيه شي حل ماء؟ ما فيش حل ماء، علاش غندوي عليه؟ هذا ما فيش اصلا كاع الحل ماء بمره وقعت فيه، ما عندي لاش ندوي عليه. دونك غادي نمشي ليش الميليو نيميرو 3 اللي كانت فيه اون فيبل كونتيتي دو ADP بلس بي. اش غادي نقول عاوتاني في داك الميليو؟ غنقول لي tout simplement l'hydrolyse de faible quantité de ATP dans le milieu numéro 3 s'explique par l'absence du complexe. شنو اللي ما كاينش هنا؟ كاين الميوزين شنو ناقصنا؟ s'explique par l'absence du complexe شنو هو؟ l'actomyosine. ما كاينش ليا l'actomyosine car ce milieu ne contient pas bien sûr شنو؟ l'actine. ولا ممكن تقول لي ne contient que le myosine. la myosine pardon، يعني نقول لي كاين هنا فقط la myosine. صافي ونعطيه الجواب ديالي وانا ديت النقيطه ديالي. الوغ نكتبوا لا ريبونس ديالنا ونزيدو نشرحوا اكثر. Alors, نبداو على مولانا. L'hydrolyse de grande quantité de la ATP dans le milieu numéro 1 s'explique par la formation du complexe actomyosine. مزيان. بالنسبة للhydrolyse de faible quantité d'ATP dans le milieu numéro 3 s'explique par l'absence du complexe actomyosine car ce milieu ne contient que le myosine. ولا تقول ce milieu ne contient pas l'actine. صحيحة. يعني كيبقى سواء تقول ليه كو لا ميوزين ولا تقول ليه نو كونتيان با لاكتين. صافي وانت خرجتي باب واسع. دونك هادشي اللي كيعدي بالنسبه لا كيسيون نيميرو 1 و كيسيون نيميرو 2 و كيسيون نيميرو 3. خلينا اون سول كيسيون بالنسبه للامتحان ديالنا هذا الوطني هذا. ملاحظه هذا الوطني كان كما قلنا نورمال 2016 والشعبه ديال اس في تي. الاس في تي التخصص ديالو شوف شحال ساهل، شوف شحال ساهل بزاف كاع. قمه ديال السهوله هنا ساهل لو ماكسيموم. شي هاد الوطني زعما الا جاك بحال هكا وما جيتيش فيه زعما ديك 5 النقاط ديال كل جبتيها بزاف. كيكون عندك مشكل بارفوا، كيكون مشكل فقط في الدرس، يكون باقي عندك واحد الاشكال فيه ولا شي تغرى. بحال دابا كاين مثلا اللي تلقاه مثلا مركزش في ديك لابارتي معاك، ها هو جا في وقته، يخليك ترجع لابارتي وتعاود تفرج على الفيديو مره اخرى وتحاول تفهم اكثر داكشي اللي يهرب لك. وديما الفرق ممكن يكون فرق فقط في التقييد. انا تنقيد دوك لي زانفورماسيون. ها انت فهمتي ياك فهمتي، ولكن لما قيدتيش هادشي شنو استفدتي؟ قيدو وخليه عندك. وبيان سور في الاخر ديال لي فيديو غادي نطلع لكم الاجوبه ديال هادشي مكتوبين بخط مزيان باش يبان لكم لا شي كلمه ما تبانش لكم هنا. غيطلعوا لكم كاع لي ريبونس في الاخر ديال لا فيديو غيكونوا قدامكم تما كاينه في ليكرون. الوغ ندوزو لاخر سؤال كيسيون نيميرو 4. Alors là, بالنسبة لنا الكيسيون ديالنا نيميرو 4 on vous basant sur les données précédentes et sur vos connaissances. Résumez l'enchaînement يعني تسلسل des événements ديال الأحداث conduisant à la contraction des muscles suite à une excitation. يعني عطيني كاع الأحداث اللي كيعطيونا ليش التقلص العضلي ناتج عن ماذا؟ عن واحد اكسيتاسيون أو واحد التهيج. يعني تقول لي كاع دوك الأحداث اللي كيوقعوا. هنايا اش نقول لك؟ سهلة حتى هي. غادي تاخذ فقط داكشي اللي كتبنا في الدرس ديالنا في دوك لي فاز وغادي تهضر على دوك الاحداث اللي تذكروا لك هنايا تو سامبلومون تهزهم وتحطهم. لاحظتي شوف لا بارتي نيميرو 4 كنهز منها وكنجاوب. شوف كنهز وكنحط كنهز كنحط. علاش نقول لكم الكور؟ ما يمكنش انت ما دارش الكور مزيان وكتمشي كتحاول تخدم وطنيات ولا تمارين. البلاي ليست ديال الكور غتلقاوها تحت وغتلقاو اللين بوحدو ديال هذه باش تعاود تفرج في هاد لا بارتي نيميرو 4. ونزيدك حاجه اخرى اللي فهم مزيان يعاود يتفرج في لا بارتي مره اخرى. فهمتي دابا ملي كتفرج وانت فاهم كيزيد داكشي يرسخ مزيان ويزيد يلصق لك مزيان. الوغ كي غادي نديروا الجواب ديالنا بالنسبه لكيسيون نيميرو 4. دونك غادي نبداو ليه بالسؤال رقم 1. في السؤال رقم 1 علاش هضرنا فيه على لا ليبيراسيون دو سي ا 2 بلس. دونك واش غنقول لي انايا هنا بلاش راه قال لك ان اكسيتاسيون يعني خصني نبدا باش نجاوب ديال خصني نبدا بالاكسيتاسيون. غنقول لي في الاول سويت على الاكسيتاسيون دي موسكل. بيان سور خاص تكون اكسيتاسيون افيكاس او ما يسمى باهاجه فعاله. راه ديجا هضرنا على هذه حتى في الدرس. سويت على الاكسيتاسيون دي موسكل لي زيون دو سي ا 2 بلس مالهم sont libérés à partir du réticulum sarcoplasmique. يتم تحرير السي ا 2 بلس من الساركوبلازم. واخا كيمشيو للشبكه الساركوبلازميه قلنا اش كيديروا؟ هي الدوكيمون الثاني في التمرين اش قلنا كيزيحوا لنا التروبوميوزين. دونك غنقول ليبيراسيون دي سيت دو فيكساسيون دي تيت دو ميوزين يعني تحرير مناطق التصاق رؤوس الميوزين. مور ما كيلتصقوا ليا رؤوس الميوزين باكتين شو كيتكون لنا واحد المركب اللي تذكر لي في هذا التمرين. غنقول فورماسيون او بيان فورماسيون دي كومبلكس اكتوميوزين.
مزيان. تكون مركب الاكتوميوزين. باش هو بغى يسالي قال لك كاع لي شين كوندوي على كونتراكسيون، بغى يوصلك هو حتى للتقلص. المهم هضرت في العارضه رقم 1 هضرت لهم على تحرير سي ا دو بليس، في العارضه رقم 2 هضرت على كي ثلاثه تقول لي رؤوس الميوزين بالاكتين، في العارضه رقم 3 هضرت على تكون مركب الاكتوميوزين. شنو بقى لينا؟ بقى لينا روتاسيون دي تيت دو ميوزين او سونتر دي ساركومير، او دوران رؤوس الميوزين نحو مركز الساركومير. وهذا الشيء اللي كان عندنا بالنسبه لهذا الدرس هذا. بيان سور غادي نختم لكم في الاخر ديال لا فيديو، غادي يطلعوا لكم لي ريبونس ديال كاع هاد الاسئله هادو. حتى كيسيون نيميرو 4 حتى هو غادي يطلع لكم حتى هو متسلسل داكشي، السؤال رقم 1 السؤال رقم 2 السؤال رقم 3 غيطلع لكم هادشي فقط باش يبان لكم مزيان الاجوبه، باش نقل داكشي نقيو نقاط. ولا كيسيون نيميرو 4 هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لا فيديو هذا. شتو شحال ساهل هادشي هذا، لو ماكسيمو هادشي هذا ساهل بزاف، زعما ما عندكش عذر فين تدوي انه هذاك الشيء تيكون فريمون في الامتحان الوطني ساهل، وحتى في الفروض تيكون سهل جدا جدا. بالنسبه للملاحظه الاخيره قبل ما نختم لا فيديو، باقي دي فيديو بيان سور يكونوا على اسئله ديال الصحيح خطا. هاد الفيديو مهمين بزاف لانه سواء في الفرد الاول مثلا في هاد العضله كدوزها في الفرد الثاني، في الفرد رقم 1 والفرد رقم 2 كتقراو فيهم ما يسمى بدوك الاسئله ديال فغي فوت، يكونوا ديما هو التمرين الاول. يعني دوك التصحيحات ديال الامتحانات الوطنيه مهمين بزاف انك تفرج فيهم، لانه انت ما غيخليوك تمكن تولي تعرف داكشي اللي انت فاهمه في الدرس، غتولي تشوف راسك واش فريمون فاهم ولا ما فاهمش. غنحاول نبقى نخليو دوك لي فيديو فقط ديال التصحيحات وديال التعاريف ودوك الكلمات اللي مهمين. هادشي كاين بالنسبه لهاد الفيديو. الله يسهل عليكم يا ربي يوفقكم في الدراسه ديالكم، تفرحوا والديكم. مرحبا بالانتقادات ديالكم بالافكار ديالكم التساؤلات ديالكم. ليان الانستغرام كاين تحت في لا ديسكريبسيون. الله يسهل عليكم يا ربي. بون كوراج ا توس. كان معكم دريس دوت كوم.